معنا 2 points MN عندهم coordonnées connues. مساح وقف بالتياداليت على 3 points M C B A et il a effectué les lectures suivantes. معنا ستاسيون، معنا النقاط اللي تم رصدها، ومعنا القراءات للزوايا الأفقية من خلال هذه الستاسيونات. المطلوب منا ومعنا ديستانس بين البوين MP CB et BA. المطلوب نطلع coordonnées pour les 3 points A, B, C et pour السؤال الثاني البارتي بي من السؤال للبوين P. طالما معنا 2 points عندهم coordonnées connues فنحن حكما دغري بنطلع الديستانس MN والجيزمون MN من خلال الفورميل اللي بنعرفها تانجنت جيزمون MN دلتا X على دلتا Y ديستانس اللي هي دلتا X كاري موان أو دلتا Y كاري موان دلتا X كاري. طالما منا مطلوب معنا الام هي كوردوني كوني ومطلوب منا الكوردوني نطلعهم للبوين A et B بناخد تريانجل MBA. تريانجل MBA إذا بنطلع من خلال الليكتور أنجولار معنا الأنجل B والأنجل A ومعنا ديستانس AB بالدوني معطية. إذا نطلع من خلال تيوريم دي سينوس dans un triangle quelconque فينا نطلع إذا معنا 2 كوتي وأنجل أو 2 أنجل وكوتي من خلال تيوريم دي سينوس نقدر نطلع les deux autres côtés. يعني مع ديستانس AB مع الأنجل B ومع الأنجل A فيني نطلع ديستانس MB وفيني نطلع ديستانس MA. بس طلع ديستانس MB وطلع ديستانس MA صار معي هدول دو ديستانس الام بي والام ا لانه انا مطلوب طالع الكوردوني للأ والكوردوني للبي ومعي الام كونو. جيزمون اذا بركب الفورمول x de a و x de b à partir du point M بيطلع معي انه الاكس ام كونو ديستانس ام ا او ديستانس ام بي بالنسبه لبوين بي كمان كوني. بفضل معي ناقصني للدو بوين هو جيزمون ام ا اي جيزمون ام بي. جيزمون ام ا والجيزمون ام بي فيني طلعهم من خلال اكيد منو من خلال الفورمول اللي نحن بنعرفها لانه بده يكون عندي الا والبي كوني هني ما كوني مطلوبين انه نحن نطلعهم. فجيزمون ام ا اذا بنرجع على الصوره أو على الرسمة الأساسية جيزمون ام ا هو جيزمون ام ان موان الأنجل ا ام ان. جيزمون ام ا هو جيزمون ام ان موان أنجل ا ام ان. الأ ام ان أنجل ا ام ان فينا نطلعه من التابلو من خلال الليكتور أنجولار. وبنفس الطريقة كمان جيزمون ام بي هو جيزمون ام ان موان أنجل بي ام ان موان أنجل بي ام ان. نفس الشيء الأنجل بي ام ان من خلال تابلو وقفة البي ستاسيون بي فينا نطلع كل الأنجلات. فمشان هيك بصير معي الكوني هن x de m y de m distance ma distance mb gisement ma et gisement mb وبيطلع معنا الكوردوني pour les deux points a et b. بفضل عنا كوردوني du point c. du point c بننتقل على التريانجل الثاني m n c وبنفس الطريقة الام كونو الام c والام n والان سي منطلع فيهم دو كوتي ومنطلع معنا الانجل دو كوتي وانجل. بس طلع دو كوتي وانجل بقدر طلع كمان ابارتي دو تيوريم دي سينوس. بقدر بنفس الطريقة بالبارتي اللي قبل منها بقدر طلع الجيزم بقدر طلع ديستانس pour les deux autres côtés et les deux autres angles وبتطلع معي جيزمون ام ان
الام سي نفس الشيء، جيزمون ام ان موان انجل ان ام سي. انجل ان ام سي على طول نرجع على التابلو على الليكتير انجولار ومنطلع من خلال الليكتير انجولار الانجل ام ان سي. هيدي البارتي الاولى من السؤال. البارتي الثانية كمان نفس الشيء وبنفس الطريقة. اذا انا بدي اخذ التريانجل ام ام بي ان معي الام بي ديستانس ام بي معطيه معنا بدهم 300 متر، معي معي ديستانس ام بي، معي البوان ام اكس اي كمان كونو. علي طلع جزمان ام بي. جزمان ام بي هو جزمان ام ان اللي طلعنا اياه اول شي من خلال لي دو كوردوني دي بوان ام اي ان. بنطلع جزمان ام ان بلس انجل بي ام ان. نرجع بنعيد جزمان ام بي هو جزمان ام ان بلس انجل بي ام ان. بي ام ان كمان بنرجع على التابلو على الليكتير انجولار ام ان بي. الانجل هو ذاته ان ام بي. الانجل موجود ولكن فقط بدي راعي اتجاه عقارب الساعة، لأنه إذا وقفت على الام lecture de P moins lecture de N. lecture de P moins lecture de N بدي اخد البرمي كاملة 400 إلا هيدي الليكتير بيطلع معي هو الأنجل. طلع معي الأنجل، طلع معي جيزمان، طلع معي جيزمان معي اثنين كونو غيرهم اللي هن ديستانس واللي هن كوردوني 2.m.